أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي الزاد سلم فرقسنك سيدنا محمد تزليت نربي فلاس تنتروانس دويدا سيغان كرا ديم دوكالنس دويدا يتابعان أرس اللي كل يقران الدنيا أيتما يستمع السلام نربي در رحمتنس در البركانس فلاتون ايوا هي ردغدون من قرغة غير ربي تبارك وتعالى سوى لوناد اللي غرا نسول فتزاليت فرقاس ربي تبارك وتعالى السنة يا مؤمنة هن ربي زوار يسي الظل فرقاس نس ظل فلاس الملائكة إن ربي مؤمنة أيوا الظلات فلاس ولا كني وكان هني ورقاص تظلت نربي فلاس هن الباقي ليقا وانا يجيورنا نغدوا اللي يجيور مجموعة يسفل دي يسمينو ورفلا يزول هن الباقي ايقا واللي يجيورنا مجموع يسفل دي يسمينو ورفلا يزول كل وانا يسفل يسمو ورقاص وريني تظليت نربي فلاس هني موت ولنس إن دا غرقاس تظليت نربي فلاس واني سفل ني يسمينو ورفلا يزول هان زود يغديوسي اي منس يسكناو تقو قدرور زود يغديوسي اي منس يسكناو تقو قدرور إني غد إيز زود يغديوسي أي منسي كليتين كلو سيكليان وكان يبانو منس يكلي أيوا تحاولت تظلت فرقاس تظلت نربي فلاس وكان هني النورقاس وان فلاي الزولان ينضور الزل فلاس ربي مرا ولا دوار إن دا ورقاس تظلت نربي فلاس هان وان فلاس الزولان مرا ولا دوار يزل فلاس سيد ربي تبارك وتعالى ميان الدور إن دا ورقاس تظلت نربي فلاس وان فلاس الزولان ميان الدور يزل فلاس سيد ربي ألف الدور إن دا ورقاس وان فلاس الزولان ألف الدور وراتيش تاكات يخسن نسخ جهنم وراتيش تاكات يخسن نسخ جهنم كل ما يتحول انت ظليت فرقاس الناس كنتان الرنيق أمزوالو الشفاعنس سكاغلي خرت إن دا غرقاس تظليت نربي فلاس هن حتى واني تحول انت ظليت فلا هني ريق غوي اللي رني زواج الشفاعنس اسكاغلي خرت إن دا غرقاس تظليت نربي فلاس واني تحول انت ظليت فلاس راتيسو سوفوسنس الزغلعين اللي كانوين صغل ميحشار غلي خرت يسمناس الحوض من النبي يسمناس الحوض من النبي إنه رقاس تظليت نربي فلاس والنسوان غلعيناد ورسال راتسولين غيري فيه نضال بربي أخس يسيسو ستوراوين ورقاس والنيران أيسو الزختوراوين النبي تظلت نربي فلاس أسكا غدار الحوض نس أرباه راي تحاول تظلت فلاس حكاية قالت لوقت هنربتي تروح هنينا ورقاس تظلت نربي فلاس ينكاخ تلام تظلم فلاتي هان تظلت نوتلك ميت سفل دغاس إن ورقاس تظلت نربي فلاسة هن راس دي الترارة سيدي ربي الروح سيغساننس أركي غديرو السلام إيوان فلاس يسلمن نراسم دوكالنس واخا تموت كاني خسان نكاكال أيا رقاس نربي أرسيس نتيوري الروح
الناس نور قاس تظليت نربي فلاس هني خسان تفي لانبيا ورات نستات بخويتا ولا يشات نواكال هنر تجاورن غل قبر غي كليف نترسن اريد تحضر ربي تيفي ينسن يدي خسان نسن تجاور تمون والراس تيتيشت بخويتا ولا يشات وكال وهنا القصة ظليت نربي فلاس كل ما فلاس الزلال يسفل داس نيغت كل ما فلاس يسلمن يورياز الروحي خساننس أركي غازيرو السلام يقولو ما فلاس يسلمن ينكاغن الله وكان هاني نور قاصة ظليت نربي فلاس هنو الري يقومو من أمو من يصحانا أرد درس أفغ الوالدين نس أفغ درس تروانس أفغ درس ولا يخسان نس أمو من الدرس يعزو القاصة ظليت نربي فلاس وقرن كله ما الدرس يعزان غاكو دانا يكمل الإيمان ومومن وكان هانتايرو القاص نربيه ظليت فلاس كي قالت لوقت أرد زايد غليمان يومن أيوا هافولكي اللي ياك ربي إيان فلاس الظلنا دمانا هو رفلاس نظل وكان هالوقت اللي باه راسي خصا أكيسور نتو تظليت فورقاس تظليت نربي فلاس يغيتو دان مدنا يغيب درار قاس نظل فلاس يغان تكتحيات ظليت نظل فلاس يغان اقرا القنوت غتظليت نصباح نظل فلاس يغان تظل في الميت نظل فلاس غتظليت العيد نظل فلاس يغاي تختاب الفقيه بدرته نظل فلاس غير قم المدن تظليتي بدرته نظل فلاس غدار الفاتحة غنضل بربي نظل فلاس يغرانك شمس مزقيدة دي غراس سقيس نفوغة نظل فلاس غالحيج غدار الصفا المروة نظل فلاس ولا يغن كيور غو جموع دي غرا نفرق جموع انفتو نظل فلاس كودنات نبدر كودنا لنا محمد رقص نظل فلاس يغن بيت في القبرنسة نظل فلاس كودنا ننكر الزغيط صغيض نظل فلاس أسل الجمعة ضغيض نوسل الجمعة أبا راقيس نتحاول تظليت فورقاس يغفلاغ تياساس نتموكريسين بارا نظل فلاس ولا يغران ضال بربي أدا غي سامحة أغي محيلا دنوب اللي نسكرا نظل فلاس يغران نارا يسم النساء نظل فلاس ينا غلي نكيور أرنا دربي يخصكيس نظل فورقاس تظليت نربي فلاس وكان هنولي كله يسكر غي كذا هني يسكر غي كلي ساسينا ربي حاصل تظليت فورقاس يصل خير الكود أشكو شركة تيمومن ضربي الملائكة تظليت نربي فلاس نتا التروانس دويدا سيغان كرا ديم الدكانس دويدا دي تابعان أراس اللي كله يقولون غدونيت أيتما يستمع قد غنشتد ننقت الساعتات أردقت الساعت يضنا نمنو قردا ديتون سيواليون يضنا غير ربي اللي غران نساول فوافولكي اللي راه ينفع مؤمن يغموت